بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ردد بلسانك لمدة دقيقتين: لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سبحان الله سبحان الله سبحان الله، الحمد لله الحمد لله الحمد لله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إني أسألك رضاك وجنة الفردوس الأعلى وأعوذ بك من سخطك والنار، اللهم إني أسألك رضاك وجنة الفردوس الأعلى وأعوذ بك من سخطك والنار، اللهم إني أسألك رضاك وجنة الفردوس الأعلى وأعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لي ولأهلي وللمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لي ولأهلي وللمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لي ولأهلي وللمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب عملا صالحا يقربني إلى حبك. اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب عملا صالحا يقربني إلى حبك. اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك وحب عملا صالحا يقربني إلى حبك. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. ولا تنسوني الله يجزاكم خير من صالح دعائكم، كما أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يمتعكم بالصحة والعافية، وأن يجعلنا وإياكم من المقبولين في هذه العشر المباركة. انشروها لعلها تشفع لنا ولكم يوم القيامة ولمن كتبها ونشرها.